بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. مرحبا بكم البنات، ان شاء الله تكونوا بخير وانتم تشوفوا في هذا الفيديو. كالعادة اليوم جبت لكم دوباره حارة مع السر اللي يخلي la sauce تاعها تجي خاثره وتجي بنينه. كما راكم تشوفوا هنا شمخت الحمص ومن بعد طيبته، لازم يطيب زبدة كما يقولوا. هنا نجيب شوية تاع حمص وهذيك la sauce اللي طاب فيها الحمص نحكمها نرحيها بال bras mixeur. هذا هو السر الاول نتاع الدوباره باش تجيك بنينه. ومن بعد نرجعوا لهذاك الخليط بعد ما تكون الخصايه طابت هنايا. والسر الثاني اللي هو الدرسه تاعها. هنا نجيب طوماطيش تاع الحب مع طوماطيش تاع القوط، نص مغرف، القزبر، الثوم، نرحي كلش مع بعض. وهنا في التقديم ندير هذاك الحمص تاعي مع la sauce تاعو. شوفوا كيفاش خاثره وتجي بزاف بزاف بنينه. كما تعرفوا الدوباره لازم تكون حارة. تقدروا ديروها ماشي حارة اللي عندها الولاد الصغار، بصح البنه تاعها تاع الصح هي في الحرورية. هنا كما قلت لكم ندير هذيك الدرسه، ندير البصل مقطع رقيق مع الطوماطيش، وندير القزبر والرشه تاع الكمون ما ننساوهاش، وزيت الزيتون bien sûr. شهيتكم في الجنة. كما دايما نقول لكم ما تنسوش الاشتراك وتفعيل الجرس باش يلحقكم كل جديد. تهلاو في رواحكم، مع السلامة.